بسم الله ما شاء الله. قنارية سبحان الله ولات فيها 2 مترو، بدات كدير القوق ما شاء الله. هاد الشجرة سبحان الله ما عقلتش على الاسم ديالها، بحال شي فاكهة استوائية في المذاق ديالها يمكن بحال الكيوي، وفي الشكل ديالها بحال المطيشة. كانت هدية ديال الخالة غرسناها هنايا، عطات الغلة ديالها، يمكن طوالش بزاف، لكن الصراحة ما عقلتش على الاسم ديالها. شي واحد في les commentaires عرف السمية ديالها تفكرها يفكرنا. يعني القزبور حتى كيدير الزريعة ديالو، وهنايا الخرشف. القنارية ديالنا شوية الشيبة ودوار الشمس. البربة ديالنا راه غادية مزيان الحمد لله. وهنا الضرا حتى هي راه كبرات. وهذه النبتة ديال الورقية كاين اللي تيديرها في الكسو ولا في حريرة، كل واحد شنو تيسميها على حسب المنطقة ديالو. ما شاء الله الشجر المزاح بدات كتعطي الغلة ديالها العام الأول. بسم الله ما شاء الله. دي الشجرة ديال الخوخ حتى هي العمر ديالها سنة كما كتشوفوا، سنة أو سنة ونصف. من تحطات يعني العمر ديالها أكبر بقليل. أنا كنشوفوا سبحان الله راه بدات كتعطي واحد الغلة حتى هي. ها واحد، ها جوج، كنظن كاين ثلاثة ديال الحبات كأول إنتاج. يبدو أن كاين كبر 3 4 5 ديال الحبات تبارك الله. ربما ما شفتش شي وحدة، كاين على الأقل كاين 5 ديال الحبات. هنايا الكرموس باقي خلاص ما ذوقاتش. هنايا الشجرة ديال المشمش حتى هي تبارك الله راه عطات أول الثمار ديالها 2 حبات، إن شاء الله ناكلوهم بالصحة والسلامة. هنايا الشجرة ديال المشمش حتى هي تبارك الله راه عطات أول الثمار ديالها 2 حبات، إن شاء الله ناكلوهم بالصحة والسلامة. هذه الليمون بالنسيانا حتى هي راه ولدت تبارك الله، كاين باقي حبات صغيورين بزاف. وهذا صفرج البلدي حتى هي تبارك الله راه كتذوق. 1 2 3 4 5، 5 أو 6 ديال الحبات ما شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان هنا عندنا في station pompage متواضعه. اليوم غنحاولوا نقيو شويه هاد filtre à disque، هذا كيتسمى filtre à disque، والهدف ديالو هو انه ينقي، يعزل الرمله باش ما تدوش في التيوات وتحبس لينا les goutteurs، دوك les goutteurs اللي كنديروهم السقي بالتنقيط. الا دخلت لهم هاد الرمله هادي فكتحبسهم، كيتوسخوا، ما كيبقاوش يخرجوا الماء. هادشي علاش مره مره خصنا نديرو الصيانه ونقيو هاد ال filtre à disque هذا. كاين حتى ال filtre à sable حتى هو غنوريه لكم، واللي كيدير العزل الاول، وهذا كيدير العزل الثاني، وممكن دير 1 2 او 3 على حسب الاستطاعه الماليه وعلى حسب العدد ديال التركيز ديال الرمله اللي عندك في البئر. العملية راه سهله، كنحلو هاد البلاصة هادي. ومن بعد ما نحلو هادي فغادي نحيدو هاد les disques هادو، نحطوهم في البانيو ديالنا، نعمروها بالماء ونقيهم ان شاء الله. نعمرو السطل ديالنا، البانيو ديالنا عفوا، نخليهم يرغنو شي شوية تجينا ساهله في التنظيف. ومن بعد نحكوهم بالشيكه باش نتاكدوا ان الرملة تحيدات، ونعاود نردوه ان شاء الله لل station ديالنا المتواضعه. نحاولوا نربحوا الوقت، نخليهم يرغنوا شي شوية ونحاولوا نديروا حوايج اخرين. دائما في المزرعة كاين ما يدار. نقيو الخم ديال الدجاج ومن بعد نرجعوا ليهم ان شاء الله. الفلتر ديالنا هو تنقى، باش كما كتشوفوا شحال ديال الرملة اللي خلاه هنايا. دابا حنا ركبنا كما كان، نسدو هادي وصافي نردوها بلاصتو ان شاء الله.